بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. أصحاب السماحة والفخامة وإخواني الكرام، أريد اليوم أن نتكلم أمامكم عن حديث في فضيلة العلم وشرفه. يا أهل العلم، هذه كلمة موجزة في فضل العلم وشرف أهله. لقد دلت الدلالة الشرعية من الكتاب والسنة على فضل العلم، وهذا معلوم أن كل مسلم يخشى الله وكل مؤمن يخشى الله، لكن الخشية الكاملة إنما هي لأهل العلم، فالعلماء هم ورثة الأنبياء. يا معشر الشباب، إن العلماء وطلبة العلم في دور العلم الشرعي على خير عظيم وعلى طريق مستقيم، وهنيئا لطلبة العلم الشرعي أن يتفقهوا في دين الله وأن يتنافسوا في ذلك وأن يصبروا على ما في ذلك من التعب والمشقة، فإن العلم لا ينال براحة الجسم، بل لا بد من الجد والصبر والتعب. فلذا ينبغي لأهل العلم أن تكون عندهم الهمة العالية والقصد الصالح والرغبة في نفع المسلمين. أخيرا، أسأل الله تعالى أن يوفقنا وجميع المسلمين للعلم النافع والعمل الصالح والفوز في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.